صح لسانك صح لسانك. مساعد الشعر الرشيدي، اولا طبعا انا في شيء يمكن اغلب الجميع يعرف عني، انا تشرفت يوم من الايام اني ربيت طفلا عافي في ارض نجران المباركه، ولا يزال من 40 سنة قدركم يكبر مع بالصدر مع العمر. وصراحه اجي الليله وانا حاسس اني بين اهلي واخواني، واحس ان يعني الهقوه تعطي للانسان دافع انه يتجمل منكم وانه يقول الشيء اللي انتم تنتظرونه. اعذرونا على القصور مقدما. نجمي سما ومدرجي روماني، والشعر عبسي والهوى نجراني. سلام يا ربع صدى ماضيهم، علق على صدر الزمن نيشاني. سلام يا يام الشرف والعزوة، وسلام يا كرام الحى همداني. من هاجس في محزمة جنبية، لا هو بلا ناشد ولا بلشاني، وانا شمالي جنوبي مربى، وانتم هنيا لابتي واخواني. واذا جماهير الشعر شرواكم يا كبر حظ القافية واوزاني. في داركم يا محتمين الهية، اللي اعتزيتم واحتمل ميداني. في داركم يا محتمين الهية، اللي اعتزيتم واحتمل ميداني. يا اهل المكارم والفعول البيضاء، لا خاب مبدأ ميت النيراني. راياتكم بين النشامة بيضاء، ريف الخوي والجار والضيفاني. ربع على الحد الجنوبي صنتم، هيبة وطن تفخر بها الأوطاني. دخيلكم يمسي قريرة عينه، وحريبكم يمسي سهيرة أعياني. تاريخكم متغطرس متبختر، متعلي متجلي متفاني. يا ما على صدر الزمن سطرتم، للمجد بحروف الذهب عنواني. تستاهلون المدح ويليق بكم، أقولها وأنا وسيع بطاني. أقولها وبغابها وجه الله، من دون لا زود ولا نقصاني. ويا دار يلي دايم بظلالك، العز والم والفخر من داني. مساك يا نجران قدر وشيمة، من خاطر لمعانقك والهاني. عسى الحياة يسقي شموخ جبالك، يروى الثرى ويسيل الودياني. ويفدى غلا صدرك قلايد شعري، صوغ الذهب واللول والمرجاني. شرفت بك والعمر 10 سنينه، وتبقين طول العمر في وجداني. سلام.